باهي دونك باش نصلحوا مع بعضنا ان شاء الله دوفوار 2014 8h. باهي كي العاده نحضر الستركتور نتاع البروجرام نتاعنا سكليت نتاعنا. دونك عندي بروجرام بون ناخذ انا اسم باش نسميه باك 2014 8h. نحضر اذا كان عندنا دي تيب نحطهم، كان عندنا دي فيرج نحطهم ونشوف بروجرام برينسيبال. جينيرالمون كي تبدا فاهم بالكدا ماذا بيك تبدا ببروجرامك البرينسيبال، تبدا فاهم انت كيفاش تخدم. باهي لهنا شنو عندي انا لي تاش ديجا ريتهم محطوطين دي بوان. لي بوان هذوك باش نعمل سيزير نفس السيزير باش نعيط له بان وبا لا باش نعمل سيزير للان وحده خاطر كل واحد فيه كونتراكت ولا تعملوا مع بعضهم انت حر. سيزير للام انت حر لانك كيفاش تحب تعمل. ونعملوا رومبليساج. رومبليساج الاولاني باش يكون نتاع الماتريس في، دونك باش نعطيه في ان ام. باهي بعد الماتريس باش نعبي الفيشي، باش نعبي الفيشي لازمني نعمل له الساين. بون باش نسميه اف الفيشي، باش نصبو كالعاده في الدوسي اللي عندنا نخدمو بيه. دونك اف دو بوان باسكال بس اسمه اف امبو بوان دات. باهي اي شو استنى زلت في الطاحات واحد. من بعد نعمل ريرايت فيشي خطرة جديدة. وشنو اخر بعد عندك كملت البارتي هذيك باش نعمل ريشيرش ولا فيشاج. دونك ديريكت باش تعمل في لافيشاج اي ولا ليه؟ في لافيشاج باش تسحق كان للفيشي مانيش باش تسحق لحاجة أخرى. باهي لهنا باش تهزهم من التابلو ولا كيما تحب، خاطر فما شكون مثلا يقول لك انا ما يساعدنيش ياسر نقعد نعمل في بوانتي وخدمه طويله عليا في الفيشي. دونك اوتوماتيكمون باش تعاود تحط. دونك جي نشوف شو عندي تيبات انا استعملت لهنا. استعملنا في اللي هو ماتريس. دونك من الان لل10 كيف الاخرى من الان لل10. باهي شو عندي قلت؟ عندي في مات عندي فيشي دونتيي نسميه فيش فايل اوف انتجر. دونك اف فيش عندي لي تايب ال و ام انتجر. سي بون ريجولر. دونك نمشي نخدم السيزير نتاعي var n integer begin repeat رايت هي نرجع نصلح كل حاجة. دوني n بدل n كوني عندي لي توش لاصقين شوية في بعضهم دونك صغار كل ما تكتب. دونك الآن ان ان 10. هذا الموديول نتاعي نهزو كوبي كولي ريتو زيدو بعد انتل ام مود 2 شو نقولو اعطيني الام ريجل ام انت الام ان 3 ولي انت يكون بير. دونك ام مود 2 ايكال 0. بس هو حط لك 3 هو انت تحط حتى من الكات لان خاطر هو بير. وبطبيعته ستريكتومون سوبيريور ستريكتومون ما ريتهاش. وي كات نعمل الرومبليساج نتاع الفي. دونك var في مات ان ام لي تاي انتجر باش نعبيه فرض عليه كونديسيون. دونك عندي ديريكت هذوما من غير ما تخمم نحطهم لي كونتور بتاعك مادام ماتريس باش تباركوريها. دونك فور اي من 1 للان 2 نعمل عليها كنترول دي للام 2 فور جي من 1 للام 2. عندي كونديسيون على الكاز ولا لا؟
ما قاليش دي زونتي بير ولا امبير ولا كذا ولا كذا، دونك باش نقراهم ديريكتومون. دونك عندي بيجين عند نقول له رايت and اي جي بدلان ام دو اي جي. قريت الكاز نتاعي اموري واضحه. لهنا سي بون كملت البارتي نتاع الرومبليساج. ديجا عندك 9 بوان ديجا بون مش 9 مي اي بريسك فوق 9 قعدوا 8 ادمي. علاش كملنا الرومبليساج احنا الرومبليساج تيزي على سام. اي قول باش تكمل لي موديول الاخرين. انت ديجا اللي قعدوا راهم على 9 انا عندك في 12 عندك 12 ديجا عندك 8 ادمي اللي قعدوا. فهمت؟ انا جوست تحلهم وتسكرهم وتعمل لهم لابيل نتاعهم باش كامل تاخذ الوحدات نتاع لابيل وتاع باش نعملوا تو. ما عملناش الرومبليساج نتاع الفيشير. عندي رومبليغ اف الفيشير ملي يمشي يتعبى نعطيه الاف باش يتعبى كثير من الماتريس نتاعي. دونك نعطيه تايت الماتريس وبعد نعمل الافيشاج. باهي طبعا هاي تعبيط الفيشير سهل على الاخر. بروسيدور الماتريس وي تيلمون تستانس تكتب ام هو الام تاعي. بروسيدور دونك رومبلير تاع الفيشير نعطيها فار اف فيش اللي هو فيشي دونتيي في ماتريس نتاعك ان و ام انتجر فار اي جي. والله هيك احضار على الفار 10 شهر هاكش تاكل تريحة سليم. من بعد ما تقوليش بيك تضرب باهي باش نعاود لي ميم بوكل. دونك جو بونس باش نهزهم كوبي كولي. علاش باش نعمل انا باش نقول له اكتب في الفيشيي رايت في الفيشيي لهنا في بلاصه ما نمشي لشطر العدد ديف 2 كما فسرت لك قبيله. باش نمشي لشطر العدد واش نقول له اكتب في الفيشيي شنو هو لاباس ما بينات الام دو اي جي الا موان شكون الام دو نفس البوزيسيون اي مي ناخذ الماكس هو ام نتاع الليني اللي انا فيها سي في موان جي بلس 1 موان جي بلس 1 باش يقعد كل ما يقدم الجي هذيك كل حاجه في فاريابل مسالش مش مشكله تحب تصبها في اكس. انا في الهني حتى ديريكت باش ما نقعدش نعمل في فاريابل جديده وباقيين عنده. فهمت؟ باهي ديجا هكا عندك كان زيد لهنا ما عنديش حلال فيشي. علاش خاطر ديجا عملت كوسان لهنا جوست باش نسكر كلوز هكا عندك كان زيد قعد لك لهنا يغزر الايرور الوحيد نورمالمون سي تي بي. لا هوني في الفيشي تي بي مش غلط في الفيشي تكسيت بلاتالك راه الاشكاليه في شنو لازم نذكروا بعد القرايه بعد القرايه. لا تحكي في الموديول هو قال الموديول تاع الرومبليساج تاع الشيء ليش حس شفت لهنا قال لي كل موديول افيشاج. اذا كان انت جيت تعمل بروسيدور افيشاج تعطيها فار اف فيش بيجين عند ديجا هكايا سي بون عندك 15 بوان ادمي نتاعك داكور. قعد لي الافيشاج باين نكمل الافيشاج شنو فيه بالضبط فيش باش اسهل لي حاجه قلت لك نهزهم نحطوه في تابلو. باهي دونك الفيشي معبي نعمل ريزيت للفيشي ما عنديش تايو انا الفيشي باش نحط ان كونتور ولا ان باش نسميه نحطوها زيرو باش نقول له وايل
note while not in the file if begin and now كل مرة نقول له n reçoit n plus 1 معناها لقيت كعبة و read من الفيشير t de n وانا حطيتها زيرو من الاول دونك لازمني نقدم شكل كاز 1 وصبيت في الكاز 1 كاز 2 كاز 3 حتى لين نكمل كمل تعبى الفيشير مازلت حاجتك بيه الفيشير سكرو ما عادش حاجتي بيه سكرو وسي بون توا باش نبدا على روحي توا انا هنا عملت ترانسفير d'un fichier au tableau واضح هزيتو التابلو توا واش باش نعمل توا باش نطلع لي سويت نتاعي باهي باش نجي نحط انا كونتور اور ايميل 1 وين دو ما هو الان هو تاعي رين اند طبع فيا باهي بون لهنا مانيش باش نحط فور خاطر كيما قلت لك انا شنو باش نعمل بالضبط باش نجي ناخذ باش نعمل ريبيت نبدلها بريبيت نحط الكونتور نتاعها باش يبدا من الان وباش نعمل ريبيت انتل اي يوصل سوبيريور ويرجع الكاس الاخراني كان خلطت اكبر منها بالخدمه ولا خلطت قدها ناخذ خاطر كي نخلط الكاس الاخرانيه ديجا بعدها ما فماش كازات باش قلت لك على كلمه سويت قبيله كلمه سويت معناها كومبوزي او موان من ثلاثه حاجات او موان فما دو ريزون ما بيناتهم باهي كي باش ناخذ انا لي ريزون اللي عندي لهنا ناخذ الريزون الاولانيه ونبدا نقارن بها في لي ريزون جايين انا ماني واقف في الكاز الاولى الريزون الاولانيه هي الكاز اللي من بعدي تي دو اي بلس 1 موان تي دو اي اللي انا واقف فيه خديت شي ريزون نقول له الديبي نتاع الكاز يبدا من الاي هذيا كاز معناها الديبي نتاع سويت من الاي هذا والفان يوفى في الاي بلس 1 تفهم فيا ولا لا انا مسميتهاش اف خاطر في شيء اسمه اف الفان توفى في الاي بلس 1 شو نقول له طونك فما شكون قدامي معناها الاف مازالت الفان تاعي مازالت اصغر من الان اي او ميم طون السيد اللي قدامي معناها الريزون جديده اللي جايه هي تي دو اف بلس 1 موان تي دو اف تطلع قد الريزون ار هذي فهمتني ولا لا الفان تاعي رسوا فان سي تي دو فان فان تاعي رسوا فان بلس 1 قلت له طونك فما شكون قدامي معناها مازلت ما خلطتش للان مازال فما كاز قدامي والريزون تاع الكاز اللي قدامي اللي تاع الريزون جايه قد الريزون ار هذي دونك باش نقدم في الفا بعد ما كملت قدمت باش نعمل ان بتي تيست شي يقول لي كان الفا نطرح منه الديبي طلع اكبر من الان معناها موا بيناتهم دو كاز معناها بيناتهم دو ريزون دونك معناها عندي سويت فهمت ولا لا يبدا عندي سويت وين باش نعبيها وين باش نفيشيها معناها باش نفيشيها ديريكت وانا علاش عملت ديبي الفا باش نعرف مين كاز يبدا وفين كاز يوفى ما نصبوهاش في فاريابل تحب تصبها في فاريابل انت حب انا شوش عملت انا جيت خديت لي زانديس خديت الانديس منين يبدا في التابلو سويت هذيك وين توفى باش نجي شو نقول فور اي ولا اكس سميها من الان من دي حتى للفان دو رايت تي دو اكس باش نزيد بجنبها في الافيشاج برجل بعد ما كملت الرايت ما في هذه تحت انستركسيون بركه دونك بعد ما كملتها باش نقول له رايت لان ونكمل له الجمله est une suite arithmétique de raisons f égale نحط له الريزون تاعي فهمت وش يكمل هكاك
من بعد قبل لهنا كلكو سوا لقى ولا ما لقاش الاي نتاعي باش يعمل باش يتبدل بالفان. ديجا نفسر لك علاش الاي باش يتبدل بالفان. لهنا ريتو الاي الفان خذا اي بلس 1 معناها اذا كان ما دخلش في الطونكو وما دخلش في هذه كان يقول له اي رسوا اي بلس 1. فهمتني ولا لا؟ فين؟ اي سي خان ماما الدوار الاخر صلحتها بالفان قعدت في مخ باشا. لهنا ريت الفان خذيت اي بلس 1 معناها اذا كان ما دخلش في الطونكو ما دخلش في الايف كان كتبت له اي رسوا اي بلس 1 حتى نقدم. احسب هذا مش موجود. اش معناها؟ معناها فان خذا اي بلس 1 معناها اي خذات اي بلس 1. اي ولا لا؟ كان مش موجود معناها ما دخلش. اذا كان خاطر هو الطونكو ما نجمش كان ما دخلش باش يتعدى وهذا سي. ولهنا اذا كان دخل بطبيعته قدم في الفان قاعد يقدم فيها دونك الاي تاعته قدم. دونك اذا كان كملت لهنا خدمتك نورمالمون ما عندك حتى شيء اخر نكومبيلي باش نديكلاري له لي فاريابل اللي عندي. دونك var ان انتجر دونك قلنا عندنا فان ديبو اي و اكس و ريزون هما دي زونتيي وعندي تي نجم نحط تاب ونطلع نديكلاري فاريابل ولا نكتب ديريكتومون الراي والان par exemple le son of integer باش نكومبيلي خدمتي نحاولو نجربو ليكزامبل اللي عندنا ان شاء الله مفماش دي زيرور. دونك النومبر دو ليني 5 النومبر دو كولون 6 4 10 0 1 2 5 6 17 38 20 بعد 5 دونك هاكا خرج لي هنا 2 و 5 وكذا كذا سويت اريتميتيك والريزون تاعهم 3 ولهنا خرج لي 10. باهي هي قالها